فالكم ويرفع منا ومنكم كل شر وعسى. الأمور تحصل ويصير فيها زود ونقص. وهنا موض جرت عليه ولد من عيالنا، وذا العينات اللي تشوفونهم قدامكم مقبلين بهنا 135 وناقتين. والله يرفع شاننا وشانكم ويمنعنا وإياكم من الذنوب القطيع. 30,000 منا خاصة، ومشاركتنا مع أخواننا وبتشوفونها، وحن عند التالي. اقتضى الأمر والله قضاء الدين، ولا فحسبنا غرام وعلينا وجه الله وعليكم الحين غرام. باسم ربعي ذروة المجد وما غنه آل منصور السطر واهل العزاوي، هلا شده من قديم وهلا عنه، والجانب الدمث والبشت الحساوي.